هذا ووصل ملال تهجمه على رئيس الفاف، مؤكدا أن هذا الأخير يسعى إلى تكسير رابطة كرة القدم المحترفة من خلال الاستشارة الكتابية الموجهة للفرق. باش يقول لك كل واحد او قال هكا او قال هكا، باش يكسر رابطه، باش يكسر le président تاع la ligue. Ça veut dire que la réunion اللي دارها le président تاع la ligue avec tous les clubs، قال لك، يقول لك c'est pas une réunion représentative، les clubs ما خداوش des bonnes décisions. اليوم كل واحد شغل diviser pour régner، c'est clair، diviser pour régner. اليوم انايا j'ai pas à lui répondre déjà.